بسم الله الرحمن الرحيم. غنمروا الآن الحالة اللي قلنا إلا كان R يساوي ناقص واحد، إذن إلا عندنا U أس ناقص واحد في U بريم اللي هي هادي، يعني هاد الكتابة هي هادي U ناقص واحد في U بريم، يعني U بريم على U. فالدالة الأصلية لهاد الدالة هادي هي ln القيمة المطلقة ل U. نبداو ببعض الأمثلة. حساب تكامل مثلا الدالة تكامل dx على x ناقص 2 وناقص 3 لصفر مثلا يساوي ناقص 3 لصفر. x ناقص 2 هي الدالة اللي غادي تلعب الدور ديال u، المشتقة ديالها هي واحد، إذن x ناقص 2 بريم اللي هي واحد dx على x ناقص 2. إذن الشكل هو u بريم على u. إذن تكامل يساوي ln قيمة مطلقة للدالة u اللي هي x ناقص 2 ويحسب من ناقص 3 لصفر. إذن التعويض تعطينا ln اللي عوضنا بصفر عطانا ناقص 2 داخل القيمة المطلقة، إذن ln 2 ناقص ln دوك ناقص 3 تعطينا ناقص 5 هي ln 5. نمروا المثال آخر. التكامل مثلا 2 على 3 إكس زائد 1 دي إكس من صفر لواحد. هي 3 إكس زائد 1 المشتقة ديالها هي 3، إذن التكامل نكتبوه من صفر لواحد. دونك 3 إكس زائد 1 المشتقة ديالها هي 3، دونك حنا ضربنا في 3 غادي نحتاجو نقسمو على 3. إذن معامل جوج اللي عندنا هنا ممكن نخرجو على التكامل، ممحتاجينوش، دونك غادي نخرجو على التكامل. إذن الكتابة الآن بحال هاد الشكل هذا السابق، دونك جوج على 3 تكامل من صفر لواحد لي دونك عندنا 3 إكس زائد 1 بريم على 3 إكس زائد 1 دي إكس. تالي إذن جوج على 3 أصليا. الآن نمروا للدالة الأصلية اللي هي ln قيمة مطلقة 3 إكس زائد 1 من صفر لواحد. طبعا ممكن التعويض لإيجاد القيمة ديال هاد التكامل. نمروا الآن تكامل آخر من 1 ل3 مثلا ل إكس دي إكس على إكس مربع زائد 1 دي إكس. الدور ديال U غتلعبو الدالة إكس مربع زائد 1 المشتقة ديالها هي 2 إكس، دونك عندنا نضربو في 2، دونك عندنا أصلا إكس، دونك نضربو في 2 على إكس أس 2 زائد 1. كيف ضربنا غادي خصنا نقسمو على 2 دي إكس. إذا هنا كذلك حصلنا على الكتابة. إذا هذه هي المشتقة ديال إكس مربع زائد 1 بريم على مربع زائد 1 دي إكس، دي يساوي 1 على جوج. الدالة الأصلية هي ln القيمة المطلقة ل إكس مربع زائد 1 من 1 ل3. تكامل آخر نرد أول مثلثية مثلا ظل العدد إكس طنجنت إكس دي إكس من صفر بي على 4 مثلا صفر بي على 4. نعلم أن طنجنت إكس هي سينوس إكس على كوسينوس إكس دي إكس. الدور ديال U غادي تلعبو الدالة كوس إكس. كوس بريم إكس هي ناقص سينوس إكس، دونك كوس بريم إكس مشتقة ديال كوس هي ناقص سينوس إكس، دونك غنضربو في ناقص لأن عندنا حنا فقط سينوس إكس دي إكس. هذا يساوي ln القيمة المطلقة لكوس إكس من قلنا ناقص لأن المعامل الخارج من صفر حتى بي على 4. طبعا عند التعويض غنلقاو ناقص ln لي كوس بي على 4 اللي هي 1، دونك ln لواحد كوس بي على 4 اللي هي جذر جوج على جوج
ناقص ln لقوس صفر اللي هو واحد، دونك يساوي ناقص ln جذر جوج على جوج. نمرو الآن لمثال آخر، دي إكس إلى إكس ln إكس من جوج لأو. كنلاحظو على أن عندنا ln إكس واحد على إكس، واحد على إكس هي مشتقة ديال ln إكس، دونك يمكننا نكتبو التكامل على الشكل التالي. من التكامل من جوج لأو ل ln بريم إكس على ln إكس دي إكس، نعلم ln بريم إكس هي واحد على إكس، هذا يساوي القيمة المطلقة ل ln إكس، دونك اللي دايرها بالدور ديال أو قلنا هو ln إكس. إذا التكامل نحسبوه من جوج لأو، دونك جوج لأو. بعدين يمكننا نعوضو، إذا ln الأو قيمة مطلقة ل ln أو ناقص ln قيمة مطلقة ل ln جوج، ln الأو هي واحد ln الأو دونك يساوي صفر، يساوي ناقص ln ln الجوج. مثال أخير، إكسبونسيال إكس دي إكس، إكسبونسيال إكس على إكسبونسيال إكس زائد واحد مثلا دي إكس من ناقص جوج ناقص واحد. أو هي إكسبونسيال إكس، المشتقة ديالها هي إكسبونسيال إكس، إكسبونسيال إكس زائد واحد إلا خدينا المشتقة ديالها بريمة تعطينا إكسبونسيال إكس هي هادي دي إكس. إذا الكتابة كلها هي على شكل أو بريم على أو، دائما الخاصية اللي تكلمنا عليها يعني أو بريم على أو، فالأصلية هي ln قيمة مطلقة ل أو، قيمة مطلقة لإكسبونسيال إكس زائد واحد من ناقص جوج ناقص واحد. بالتالي عند التعويض يمكن حساب التكامل. نتمنى أن هذه التكاملات تكون واضحة وتكون مفهومة، وإلا عندكم أي ملاحظات ممكن أنكم توضعوا الملاحظات ديالكم واقتراحات ديالكم، يمكننا نتناولوها في فيديوهات مقبلة بحول الله.